السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أغلى اخوات في الدنيا، وحشتوني وحشتوني وحشتوني. وبقالي كتير ما صورتش معاكم، قلت انزل الفيديو ده. لقيت بقى الجو ساقع يا جماعة ومش عارفة اكل ايه الصراحة. نفسي راحت لعدس. جايبة عيش محمص كده من الفرن وجميل. قلت اعمل بقى حبة على قدي. الناس الوحشة اللي معايا في البيت، العيال وابوهم ما بيحبوش العدس، وانا بحبه وبقالي كتير ما عملتهوش. طلعت بقى عملته. طبعا العدس سهل قوي قوي قوي. بتجيبي العدس وتحطي معاه توم وطماطم وبصله، وبحب احط معاه قطايه. وفي ناس بتحط بطاطس، عايزه تحطي بطاطس حطي، بس انا مش بلاقي يعني ملهاش لازمه. وكان عندي حته ليا كده سيحتها، وحطيت طبعا حته سمنه لان العدس هو ما بيحلاش الا بالسمنه، او لو عندك بقى زبده يبقى تحفه تحفه تحفه. والتوابل بقى زي ما انت عايزه. انا بحط ملح وكمون وفلفل ومكعب مرق عشان يطعموا. ولقيت عندي شويه عدس، شويه شعريه كده يتمه صغننين، حطيتهم لان انا كنت عايزاها شوربه. بس قلت لا، هحط بقى شويه الشعريه. دلوقتي بقى انا حمرت الشعريه في الليه والسمنه وحطيتها عليه، بس مستنياها بقى لما تستوي وبعد كده اغرف منه بألف هنا وشفا. طبعا بيبقى جميل جنب بتنجان مخلل، جنب بصله كده يعني. بس احنا دلوقتي الوقت متأخر، هاكل بصل ازاي؟ فممكن عندي ليمون مخلل هاكل معاه ليمون. هو لسه بس الشعريه لسه هيغلي عشان الشعريه تستوي، ما بتاخدش وقت، 5 دقايق وتلاقيها استوت على طول. وبطفي عليه وبغرف وباكل منه. وعايزه تحطي عليه زبده، الزبده بتخليه تحفه، بس انا ما عنديش الصراحه زبده. ده كان فيديو بسيط كده وصغير معاكم، قلت انزله. في نفس الوقت حبيت اسلم على كل اخواتي وحبايبي لاني بقالي كتير ما فتحتش. بصراحه يا جماعه ما بقيت افتح ما بقاش حد موجود، فما بقيتش حابه ان انا افتح. واولادي كمان انتوا عارفين انهم تعبانين، فبيقعدوا يعملوا وش في اللايف وكده، فما بفتحش. بس ربنا يسهل وابقى افتح معاكم عشان القناه طبعا ما تقعش. وده كان فيديو بسيط، ما تنسوش تحطوا لنا اللايك وتعليق حلو منكم. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.